السلام عليكم مشاهدين ديالي، مشاهدات ديالي الفنات، كي راكم دايرين؟ راكم مزيانين؟ غندير معكم شوية د اللحم ديال المعيز، عندي القوق، عندي الحيمه ديال المعيز، واحد جوج حبات البطاطا، جوج بصلات، مطيشه، شوية ديال الجبانه، عطريه مخلطه، خلطه هنايا مع شوية ديال الماء مليحة، كلشي مخلط تماك. دابا نتوما خوتي انا فرشت هذاك العويدات ديال القوق، قشرتهم درتهم من التحت مور البصله. من بعد دابا غادي نستف اللحيمه وندير عليها خضيره، ومن بعد نرجع معكم. ايوا دابا الطويجن ديالي استفتو، غادي ندير له الزيت ونمشي نديرو يطيب ان شاء الله بجد الله. راني كنوجدو باش نفطر، باش نبرق الصيام. انا اشتركت معكم، كنتمنى اخوتي تقبلوا ليا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنىكم اخوتي تدخلوا معايا وتدعموني. الله يجازيكم بخير في القناة نتاعي. علاش اخوتي زعما انا حيت ما كنهضرش هضره خايبة، ما كنديرش حوايج خايبين، ما كان نبينش راسي، ما سميتو كتحقروا عليا، ما كتبغيوش تدخلوا معايا زعما. علاش؟ المهم ماشي مشكل اخوتي، الدنيا يعني قال لك الدنيا بلوجه والاخرى بزراوط. يعني قالوا سيدنا الوالا الدنيا بلوجه والاخرى بزراوط، كما قال هذوك اللي على بالكم راكم عارفين كي عندهم الزهر. والانسان اللي كيدير واحد الحاجة بسيطة ومستور وساتر راسو سميتو ما كيبغي حد والله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم دايرين؟ انا دائما كنقول لكم السلام عليكم، السلام ديال الله تعالى سبحانه. دابا مشات فيا هاد العادة هادي، انا استفدت معكم داك الطويجن ديالي، الحيمه ديال العنزي، درت معاها القوق والجليبنه وواحد جوج حبات نتاع البطاطا، وراني وريت لكم كيفاش استفدت داكشي من تحت في القاع ديال الطاجين. دابا بقات لي العطريه ان شاء الله، غادي ندير العطريه وندير الزيت وغادي نمشي نديرو يطيب ان شاء الله الا قسم الله باش نفرق الصيام ديالي. ايوا دابا راني قريبه غدا الاربعاء ان شاء الله عندي العيد ان شاء الله، غادي نسالي الصيام ديالي ان شاء الله يا ربي. الحمد لله، اللهم تعالى وصلنا على رمضان يا ربي نصوموه. الله يرزقنا الصحة والسلامة لنا ولجميع المسلمين، الله يرحمنا ويرحم والدينا والدين جميع المسلمين. واخوتي كنتمنى تقبلوا عليا ونكون خفيفة على قلوبكم، جزاكم الله خير. هو الطاجين ديالي طاب، الحيمه ديال المعيز مع القوق والجبانه وجوج حبات ديال البطاطا طاب وشرب على حقو وطريقو. دابا غادي نطفيه ان شاء الله بجد الله، راني وجدتو باش نفطر نفرق الصيام. انا شاركت معكم اخوتي، كنتمنى تقبلوا عليا وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، والله يعاوننا ويعاونكم. دخلوا معايا اخوتي، علاش اخوتي كتنساوني؟ ما حتى واحد ما كيدخل معايا، ما كيدير لي لا j'aime لا commentaire لا abonné لا. يلا اخوتي لا ما كانش عاجبكم هادشي انا نحبس، ماشي مشكل، هانيه رجا في الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هو دابا الطواجن ديالي وجد ديال القوق والجلبانه والحمى، هو طاب الشكل ديالو كي كيجي. هطا في الطاجين وعاد حطيت الغزال. الطياب ديال الطاجين كيجي بنين واعر. يلا خوتي كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم وقبلوا عليا خوتي. ايوا هادشي اللي كنلقى موجود، هادشي اللي كندير. الله يوقف معنا ومعكم مع جميع المسلمين يا ربي.